مرحبا بكم. بارك الله على خويا خالد. الله يخلف عليكم السي جامع. الله يخليك لينا ويسي خليل. هذه في الحاجة. بارك الله عليك الحاجة الوالدة اللي راه في السعودية. بعد العمرة إن شاء الله. الله يجيبهم على. الأخ ديالي عبد المطلب صاحب المحل الجديد. الخفيفة موناكو ياك. موناكو. ومرحبا بكم مور بركوكس مباشرة لموناكو. مرحبا. الله يحفظكم. السيميمون ها هو السيميمون. السيميمون مزياني مبارك سعيد ان شاء الله. واش ما تمنيتو كذا خويا خالد؟ الله يحفظك مزيان سيدي وتعاونوا ان شاء الله. بارك الله بارك الله عليك السيميمون صديق. شكرا والله يخف عليكم. الله ان شاء الله. I'm sorry.
سمون بن هوا بطلع لك تعيدوا تعالوا ان شاء الله هوا هنا خاور راح السعوديه ها غادي ناكل محمد السلام عليكم كلشي هذا تقبل كلشي بخير إبراهيم كان أمة خالص لله حنيف ولم يكن من المشركين شاكر لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ما أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما شعل سبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تثنى لي ولا تك في ضيق مما يمكرون ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين نربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك
آمنا سوءا وظلمنا أنفسنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وانصر لنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، إنك تقدر ولا يقدر عليك. آمين. لا يعز من واليت، لا يعز من عاديت. تبارك ربا وتعاليت. وسبحان هذا المبارك مقام وقنا الفقر سالم الفقر المسلم صلى الله عليه. لا تجعل لهم فينا ولا منا ولا معنا الشقي ولا محروما، ولا تدع لهم في مقامنا هذا ذبي الله فبرتاه، ولا من الله فرشتاه، ولا عبن الله سترتاه، ولا دين الله ديتاه، ولا مريض الله شفيت وابتاه، ولا مريض الله شفيت وابتاه، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها دون فيها صلاح ريتاوي سترتاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فعنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فعنا، اللهم إنك كريم تحب الكرم فتجاوز عما صدر منا. اللهم أطعم من أطعمنا، اللهم أطعم من أطعمنا، اللهم أكرم من أكرمنا، اللهم آوي من آوانا، اللهم اسق من سقانا. اللهم يا رب تقبل من هذه الصدقة أنا في ميزان ديوانهم وفي صحيفتهم وفي صحيفة ويدهم يا رب العالمين، جالبة لكل خير دافعة لكل شر، اكمل بها الموازين، اشفي بها المرضى، هابي بها الصحة، اجعل كل حبة بها الحسنة، اجعل فيها البركة، اجعل قنطرة الجنة، اجعل في ميزان مقبول يدفع بها البلاء والقضاء. بارك في عمرهم، بارك في مالهم، بارك في جميع حركاتهم وسكناتهم وسكناتهم يا رب العالمين. بارك في الوالدين والشيب على طاعته وطاعة رسوله يا رب، من مسلمين ومسلمات، مؤمنين والمؤمنات، عائلتين والقانتات، خاشعين والخاشعات، ذاكرين الله كثيرا من الذاكرات. أعد الله لهم مغفرة عظيمة، يحفظها في نفسها وفي أهلها وفي مالها وفي أولادها وفي أحفادها وفي جميع حركاتها وسكناتها يا رب العالمين. اللهم يا رب تقبل منها عمرتها، يا رب تقبل سعيها، يا رب تقبل هديها، يا رب تقبل طوافها، يا رب تقبل منها سائر أعمالها. اللهم شافيها وعافيها، اللهم شافيها وعافيها، اللهم شافي ألمها، اللهم شافي ضرها، اللهم شافي سقمها، اللهم اغفر لها ما نزل، اللهم اغفر لها ما نزل قريب غير بعيد. أسأل الله العظيم رب العالمين يشفيها وعافيها، أسأل الله العظيم رب العالمين يشفيها وعافيها، اللهم داويها بدوائك، اشفيها بشفائك، اغنها بفضلك من سواك، اغنها بفضلك من سواك، اللهم ردها إلى بلدها وإلى أهلها سالمة سالمة يا رب العالمين. كل ساهم في هذا الخير اللهم بارك فيهم يا رب العالمين. اللهم ارزقهم الصلاح، ارزقهم الإيمان، ارزقهم التقوى، ارزقهم العصر، ارزقهم الصلاح، ارزقهم العمل الصالح، ارزقهم من كل سوء، ارزقهم من كل مكروه، ارزقهم من كل مصائب الدنيا وعذاب الآخرة. والدين ديالنا والأشجار اللهم اغفر لهم وارحمهم، عافهم واعف عنهم، واكرم نزولهم، وسع مدخلهم، ومن كانوا محسنين في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم يا رب تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسائر أعمالنا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رحمي وليد، شكرا. Lion City.m.